أسعد الله جميع أوقاتكم أعزائي المشاهدين. يقول الشاعر: عجبت لمن يقيم بدار ذل وأرض الله واسعة فناها، فإنك واجد أرضا بأرض ونفسك لن تجد نفسا سواها. مشيناها خطى كتبت علينا ومن كتبت عليه خطى مشاها. والخطى اللي تكتب على المضطر غير الخطى اللي تكتب على الراغب. رحلات يخوضها الأشخاص للبحث عن حياة، أبسط ما تسمية يمكن أن تسمى هي رحلات الموت. سمعتم الكثير من القصص من خلال القناة في سلسلة عرضنا لحلقات عن مهاجرين وطرقهم وطرق وصولهم إلى أوروبا، لكن عندما تضطر الظروف النساء إلى خوض هذه الرحلات اللي الرجال لا يطيقوها في طرق يفقد البعض حياتهم فيها، تكون القصص هنا أكثر تأثيرًا وتعبيرًا. ضيفتي اليوم أخت عزيزة من فلسطين، مقيمة كانت في سوريا، أي من فلسطيني سوريا. راح نتعرف عليها ونقول لها مرحبا أخت. يا أهلا، تحياتي لك ولبرنامجك الكريم ولكل ضيوفك السابقين اللي فعلا آلمونا بمسيرة قدومهم باتجاه هذا الطريق اللي كلياتنا مرينا فيه، وتعددت القصص وتنوعت بآلامها وأحزانها. ولكن أتمنى للجميع أنه عندما يكون قد حط رحاله في هذه البلاد أن يكون قد وجد له موطئ قدم فعلا من الأمان والاستقرار والطمأنينة. لا شيء يعوض عن الوطن، لا شيء يعوض عن فقدان الأهل، فقدان الأولاد، لكن يبقى أمل الإنسان معلق ببعض أحلام، بالهدوء، بالسلام، بالاستقرار، طالما هي طبيعته وتكوينته البشرية. طبعا أنا آلمني جدا أيضا ما حصل لك، وأول قصة ببرنامجك تابعتها هي قصتك، وتابعتها باهتمام وما زلت منذ أشهر. وفي آخر مرة حضرتك ذكرت فيها القرار الأخير اللي أصدرته الحكومة الهولندية المختصة إدارة الهجرة واللاجئين برفض ملفك نهائيا وما إلى ذلك. طبعا أنا مريت مثلك بهاي المرحلة وما وجدت أي مبرر برفض هولندا لطلب لجوء الإنساني، وخاصة أنه أنا من الجنسيات التي يحق لها إعادة التوطين كفلسطينية، ولكنها لم ترأف بوضعي الصحي وبوضع طفلي وبظروفي الأمنية التي أنا يعني أساساً قدمت إلى أوروبا من لأجل الحياة الأمنية أو عدم الأمان اللي تعرضنا له في تركيا وفي سوريا، حيث أني ناشطة يعني سياسية وحقوقية معروفة جداً، حيث أنه الكثير من أصدقائي اللي كانوا زملاء مثل ما بقولوا أصدقاء الدرب النضال الطويل اللي عشناه في سوريا وفي تركيا، الكثير تخلى عنا، لكن بقي القلة القليلة من الأوفياء اللي مدوا يد المساعدة لإلي لما كنت في تركيا، وعرضوا علي فكرة القدوم إلى أوروبا اللي كنت أساساً أرفضها وغير مقتنعة بأنه نترك بلادنا مهما كانت ظروفنا ونرحل إلى بلاد فعلا هي كلها القارة العجوز بمجملها. لكن قدر الله وما شاء فعل، ومثل ما ذكرت في أبياتك الأولى: المضطر يركب الصعب. فعلا نعم. خلينا شوية نعرف المشاهدين بحضرتك بتعريف بسيط، لا تسمحين تفضلي. تمام. هلا أنا طبعا كنت مديرة مدرسة ومدرسة لغة إنجليزية فرنسية في سوريا. عملت لسنوات طويلة في هذا المجال اللي حبيته من صغري ومارسته يعني كمهنة عشقتها جدا، إلى أن قامت طبعا الثورة السورية في سوريا وفرضت علينا جميعا الانخراط فيها، سواء من باب إنساني، سواء من باب يعني حقوقي، سواء من باب أخلاقي.
أوجبت علينا مساعدة بعضنا البعض في تجاوز يعني محنة كبيرة. لكن الظروف القصف اللي انتشرت بشكل كتير كبير وسريع في سوريا فرضت علينا أن نخرج إلى تركيا، حيث أنه يعني حلب أنا مدينتي من المدن اللي كانت مستهدفة كثيرا بالقصف، بالقتل، بالإعدامات وما إلى ذلك، الاعتقالات التعسفية. كانت فوضى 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 بشكل لا يوصف، يعني كنت تشعر وكأنه يوم القيامة وانت اليوم عم بتعيشه بكل معنى الكلمة. خرجت كمان طبعا إلى تركيا، وحبينا أنه نستقر فترة بسيطة لحين أنه تهدأ الأوضاع بسوريا، لكن كانت الأوضاع تتفاقم تتصاعد أكثر. ركزنا على الجانب الإنساني، الجانب يعني الأخلاقي، الجانب شوي السياسي بالموضوع كله، بالقضية كلها. طبعا الإنسان بهذيك الفترة ببداية أي موضوع بيكون عم بيحط كل جهده وثقله لمساعدة الآخرين. يعني ما كنا نفكر للحظات، وإحنا طبيعة العرب عندهم الكرم، عندهم الشهامة، النخوة، دائما سباقين بالتقديم والتضحيات. وصلنا لمرحلة استنفذنا كل ما نملك. أصبحت الأمور في تركيا يعني صعبة علينا، يعني صرنا تحت محط الأنظار. ظروف منها اجتماعية، صار منها سياسية، تحجمنا، تقيدنا، صار مورس علينا يعني أنواع كثيرة من الملاحقات. لما وصل الوضع يعني بصراحة أنا بالنسبة لي عم بحكي قصتي أنا، وصل لحالة إنسانية صعبة جدا ومؤلمة، حيث أني يعني تركت ولدين في سوريا كانوا أطفال صغار، أخذهم والدهم وهرب فيهم. وبعدها بعد فترة أنا كنت منفصلة طبعا عن الوالد، تزوجت من شخص آخر، خرجنا على تركيا، أنجبت ولد، ابني الأخير أنجبته في تركيا بال2016 تقريبا. صارت الحياة يعني الاجتماعية بالنسبة إلي وإله قاسية جدا. يعني هو تقريبا ما تحمل الضغوطات النفسية، هو أيضا عراقي سوري الأصل، ما تحمل. نعم نعم، أبو طفلي نعم عراقي سوري، ما تحمل أبدا الظروف والضغوطات. فوصلنا لمرحلة من عدم الاتفاق نهائيا. وكون أنه أنا كنت مصرة على كوني امرأة عربية من هذا المجتمع العربي الشرقي، أني أقف بجانب شعبي، أقف جانب المظلوم، أقف بجانب الطفل، المرأة، الجريح، المعاق. يعني ظليت متمسكة يعني أكثر من حياتي بهذا القضية. يعني أنت حضرتك ست نجوى، العفو، خلينا، حضرتك من مواليد سوريا؟ نعم تمام. أنا فلسطيني من مواليد سوريا. نعم. طبعا وصلت الأمور لحد أنه تأزمت بيني وبينه، ووصلت لأنه أخذوا الطفل مني مدة سنة كاملة، ما كانوا يعطوني الولد أو أشوفه. لجأت لمكتب الأمم المتحدة، حكيت لهم وضعي، حكيت لهم ظروفي، وهم سارعوا مباشرة أول شيء بأنه أحضروا الطفل وأعطوني حضانته. فالمحامية مباشرة قالت لي أنا على ضوء قصتك وعلى ضوء الظروف اللي أنت عايشتيها في تركيا، نحن مو بلد أمن وأمان لألكم كلاجئين سوريين. أنا بشوف من وجهة نظري على إمكانياتك، على شخصيتك، على ثقافتك، اطلعي على أوروبا، رح تكون مكان أفضل بالنسبة لإلك. قلت لها ما عندي استعداد نفسي، يعني أما بتكون أنت يعني عم تطلع على مكان مجهول، وأساسا أنت مالك متقبل الفكرة، ومعي طفل صغير ما تجاوز ال3 سنوات، ماديا ما عندي مصاري لأطلع، يعني فكنت إنه قاعدة تقريبا يعني هومليس، بنقول بدون بيت، بدون عمل، بدون مساعدة، بدون أي شيء. ناهيك عن أن الطرق خطرة، والرحلة تسمى رحلة الموت. هذا وبعد 2016 2017 أنا لما جيت أطلع أساساً بنفس الأسبوع اللي كنت أنا موجودة في مدينة بودروم بدي أطلع، كان وقتها صار مؤتمر القمة الأخير الأوروبية اللي أقروا فيه بصمة دوبلن
الأخيرة، أي اللاجئ البلد اللي بيوصل عليها وبيمسك فيها بده يبصم دبلن فيها ويبقى. يعني أنت ما كنت بتعرف ممكن ينصبوك باليونان، ممكن بهنغاريا، ممكن بإيطاليا. فهي ما هي طموح بعد العذاب اللي أنا يعني عايشته في تركيا واللي شفته بسوريا بسنوات الحرب كلها، إنه أجي أقعد في اليونان أو بهنغاريا وما إلى ذلك. ولكن توكلت على الله، لقيت ما في عندي خيار تاني. مثل ما بقولوا البحر من العدو، البحر من أمامكم والعدو من ورائكم، فأحلاهما مر، خيارين أحلاهما مر. أخذت ابني وتوجهت إلى بودروم. طبعا هذا الكلام بيا سنة العكس نجوى؟ في الشهر السابع أو الشهر السادس أو السابع ب 2018. نعم تفضل. بال 2018. نعم. طبعا الرحلة من بودروم لأول خطوة وصلت فيها على شاطئ اليونان كانت سهلة جدا. وكان المهرب يعني صراحة كتير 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 أخلاقي معي ومع ابني، ما كلفني أي تكاليف تذكر. خلال يومين ثلاثة مشاني برحلة جيدة الحمد لله. لكن أول ما وصلنا يعني وش الصبح، هون بقى العالم فعلا تنكشف. يعني كتير نواياها، الوجه الحقيقي يبين، الوجه الحقيقي يبين كثير. معي طفل ومعي حقيبة فيها كل أوراقي الثبوتية. يعني حاملة ما ضل عندي شيء في الحياة غير حقيبة فيها كل أوراقي الثبوتية، وطفل عمره 3 سنوات وأنا طلعت فيه بالبحر. نسيت إني ما عندي طوافة، نسيت إني ما عندي أي شيء إنه إذا في حالنا نغرق في البحر لحتى إنه احمي أو احمي حالي. والله خلال 3 ساعات اللي كنت أبكي فيها ومي البحر يعني يضرب ضرب علي، بالأخص قعدنا في مكان أنا وابني ما كان فيه، يعني كله طلع على المركب وبقينا أنا آخر شيء أنا وهو بدنا نطلع صخرة عالية لحتى ننزل من الطرف الثاني من البحر. ففي شاب واحد فقط أخذ ابني. وأنا بدي أذكر شغلة كتير مهمة، إنه أنا مصابة في رجلي اليسرى في قدمي ب3 رصاصات في الحرب، وإصابة تانية أثرت على عصب رجلي اليسار. أنا طبعا بحاجة علاج، بحاجة راحة، مو بحاجة إني أمشي هذا الطريق الصعب كله. لكن ما في خيار تاني. وصلنا إلى اليونان. طبعا لما طلعنا العالم أشي يركض على الشط، أنا ما بعرف الطريق وما معي أي حدا، ما بعرف أي حدا. ناس صارت تطلع جبل شوك. يعني طلعنا تقريبا 10 دقائق مشي. والله العظيم الشوك أشعر فيه يعني عم بيقطع رجلي تقطيع. ومع ذلك طلعنا ووصلنا على طريق شارع. وقتها بتذكر كان في شاب وصبية، فصرت أبكي قلت لهم بس الله يخليكم بس ساعدوني، طب وين بدنا نروح بعد هيك؟ يعني وصلنا لهون، وين بدنا نروح بعد هيك؟ احنا وصلنا على جزيرة كوس. فالشاب يعني حمل عني الشنطة وأنا حملت ابني، ما كان في معي شيء لأحمله، يعني هيك شيء فيه يعني يساعدني، فحملته بين إيدي ونركض نركض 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 وأبكي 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 ورجلي تؤلمني كتير. لبين ما وصلنا لمكان لقينا فيه سيارة، واحد طبعا يوناني طلعنا على فندق، الفنادق الرخيصة المعروفة اللي بتستقبل اللاجئين. قعدنا أول يوم. أنا طبعا الشاب مباشرة صار طلب مني مصاري، إنه هاتي 100 يورو وهاتي 50 يورو. ليش؟ قال لي بدنا ندفع أجرة الفندق. أنا ما كنت بعرف إنه أجرة الفندق 10 يورو. جاب لنا وجبة أكل وحجز لي تيكت طيارة، تيكت عفوا الباخرة، وأخذ مني وقتها يمكن 200 يورو. 200 يورو كان معي. المشكلة بعد ما حجز لي التيكت حملوا حالهم هو والبنت وهربوا، راحوا كملوا طريقهم، ما خبرني شو بدي أعمل، وين بدي أروح، وين بدي أجي. ما في مشكلة. حملت حالي ثاني يوم الصبح، أخذت ابني ورحت صرت أسأل العالم أنا كيف بدي أطلع بالباخرة، من وين بدي أروح، فصاروا يدلوني. بتذكر بهديك الساعتين 3 اللي أنا وصلت فيهم على المينا، بدي استنى الباخرة، اجت دورية شرطة. اجت دورية شرطة، كل حدا غريب شافته طلبت جواز سفره
وصاروا ياخذوا التيكت تبعيته تبعت الباخرة ويشقوها. أنا هون ما معي خط تليفون يعني إنه يوصلني بحدا، يعني لا برا تركيا ولا داخل تركيا ولا بأي شيء، لأنه بعده الخط التركي مجرد ما وصلنا على الجزيرة ودخلنا الجزيرة ما عاد يستقبل أي إشارة، وأنا هون بالشارع عاد يعني، فما بعرف السيستم أبدا. ما حدا قال لي إنه مثلا لازم تاخدي خط جديد، لازم تعملي كذا، لازم تفتحي رصيد دولي. يعني أنا هون مقطوعة عن كل العالم، ماشي، ومصاري ما معي. أنا دفعت للمهرب كل المبلغ تقريبا اللي كان معي هناك، يعني اللي تأمن لي عن طريق أصدقائي دفعته باليونان. بقي معي شغلة 400 أورو فقط، دفعت منهم 200 للشاب، بقي معي 200 مصروف إلي وللولد، هي كمرحلة أولى. أجت البوليس، كانوا هن النساء تنتين، قالت لي جواز السفر الباسبورت. أنا اطلعت فيها هيك، قلت لها معي باسبور. أنا معي كان باسبور سوري مضروب، مو نظامي، لأنه أنا ما بيطلع لي جواز سوري، أنا بيطلع لي جواز فلسطيني. فرجعت الجواز هيك، طلعت فيني وشافت التكت هيك. والله العظيم، والله إنه يعني كل اللي مسكوهم التكت شقوها. شالت التكت حطت لي اياها بقلب جواز السفر. قالت لي انت وين رايحه؟ قلت لها انا زوجي مقيم باثينا وبدي اطلع انا لعنده، يفترض لاني كنت هون في زياره بعض الاصدقاء انا وابني، وبدي اطلع انا لعنده. قالت لي ممنوع تطلعي بالباخره، اوراقك مو كامله، اوراقك مو نظاميه، وين اوزفايز؟ قلت لها تركته في البيت، يعني انا عادي، يعني جاي عادي، يعني ما هذا مقيمه اليونان. قلت له طيب اوكي خلص، انا راح امشي من هون، راح اتصل بزوجي هو ينزل ياخذني. انت بتعرف الباخره يعني مسافتها من اسنا لاسنا، من اي جزيره اقل شيء 10 ساعات. فقالوا لي اوكي تفضلي اطلعي من المينا، طلعوني من المينا ومشيت. هون صار وقت وصول الباخره، انا ما عاد فيني اتخيل انه راح علي القطع تروح الباخرة، ما بعرف أرجع على الفندق اللي أنا كنت فيه. شو بدي أعمل؟ صرت أبكي، هم يطلعوا علي وأنا عملت حالي إنه مشيت. على الصدفة كان في 2 موتورين ضربوا في بعضهم، صار مشكلة، قتلوا، فركضوا البوليس كلهم لعندهم. أنا طلعت هيك الباخرة قدامي وسبحان الله وهن راحوا، قلت يلا فرصة. لفيت من ورا المينا، لفيت من ورا المينا، دخلت على مقهى، لقيت الناس عم تحمل شناتيها وبدها تدخل على المينا، فبين علي انه انا مكركبه. اجى واحد اجنبي وقف جنبي، حكى معي بالانجليزي، قال لي بحتاجه مساعده مدام؟ قلت له ايه. قال لي شو؟ قلت له بدي اطلع على الباخره. قال لي فهمت عليكي، عمل انه هو فهم انه انا يعني طالعه تهريب وهيك. فقام هو والله مسك لي الشنطة، وأنا حملت ابني على كتفي، وقفته وقوف عشان ما يبين إنه لما شايل طفل، مثل لما موقفته ومشيت جنبه، هو ضخم كتير. دخلنا على البوابة، الباخرة واقفة، رجعوا البوليس. لما رجعوا أنا تخبيت ورا، والله العظيم، وصاروا يطلعوا بكل العالم، يطلعوا وأنا تخبيت ورا، ووقفت يمكن العرق يزرق مني هيك، بس اقول يا رب ابني ما يفيق ويبكي، لانه اذا فعلا اجوا رح يصير مشكله. يعني ما بعرف انا شو الاجراءات اللي ممكن ياخذوها، ممكن ياخذوني على كم، ممكن يجبروني اني بصم الى اخره. انا ما بدي ابصم، وين على الجزيره مش بيئتنا يعني. فاجت الباخره، ما اشوف، وقف جنبي شاب عراقي، قام قال لي اختي بحاجه مساعده. قلت له ايش؟ على الله، الله يوفقك، الله يوفقك، اكيد بدي مساعده. قال لي هاتي الشنطه وامشي طبيعي. اعطيت بس التكت للي الجارديان الواقفين على البوابه، وخليكي ريلاكس كتير مثل ما عم بفهمك. قلت له ماشي. والله طلعت اعطيتهم التكت، طلع فيها، اعطاني اياها وقام قال لي تفضلي. انا ما تخيلت هون انه كلمه تفضلي، حسيت انه سبحان الله، يعني معقول انه مش الحال. يعني طلعنا على الباخرة، وصلت كمان لهنيك، ما تركني الشاب،
تواصلت من تليفونه مع جماعة، قلت لهم أنا رح أوصل على أتينا وما بعرف وين بدي أنزل. الحمد لله قلت سهلت الأمور. نفسهم هدول الجماعة اللي استقبلوني أول يوم وثاني يوم وثالث يوم، نزلت استأجرت معهم بيت. أنا هون بدي أطلع طيران. الطيران ما شاء الله الناس اللي مقيمة في أوروبا تنزل معها جوازات شبيهة، فينزلوا يتسلوا يطالعوا مصروف الصيف. أنا كتير يعني اتألمت وحقدت على شعوبنا العربية إنه نتعامل مع بعضنا بظل هي الظروف اللا إنسانية اللي نحن عم نمر فيها، نتعامل ببعضنا كجزارين، كتجار بشر بكل معنى الكلمة. المهم كل واحد يجي يقول لي 5000 يورو عليك و5000 على ابنك وما بعرف شو. ما عندي هذا المبلغ كله، ما عندي اساسا. 5000 يطلبون منك العفو ست نجوى انه يبيعوا لك الجواز، يعطوك اياه تذهبين به لو يعطوك؟ جواز طبعا بدهم انه يامنوا لي جواز شبيه، واحد الي وواحد لابني، ولكن ما تامن جواز يعني فيه ام وطفل يعني مثل انا وابني، فبده يطلعونا كل واحد لحال. تمام. إيه طيب انا ابني وين بدي ابعته، ولا مين بدي ابعته، مع مين بدي ابعته، ومين بده يطلعوا هيك، وابني ما يسوى. ابني كان مريض، هو كان مريض، فكانت مزاجيته كتير صعبة. هو عطل علي كتير بالطريق كمان ابني، لكن يعني العبء اللي تحملته حسيت انه اجيت انا 10 سنين، يعني الطريق انا حسيته انه استمر 10 سنين معي، وسكتت سكتت سكتت. يعني ما عندي خيار، لا عندي اب ولا اخ ولا زوج ولا حدا بعرفه انه يرافقني بالطريق ويحمل عني هذا العبء. بعد هالموضوع سكنت مع هالجماعة. بتفاجأ بوقت من الأوقات بفيق الصبح بفتح الحقيبة تبعيتي، بلاقيهم أخذين مني 1000 أورو. 1000 أورو، ما عدا دفعوني 1000 أورو يعني أجار بالبيت شهر واحد أنا قعدت معهم. هم 4 أشخاص وأنا وابني شخصين، ما أخذنا يعني غرفة. لكن يعني شفت أنا الناس كانت تسرق بعضها لحتى تأمن أجرة تيكت الطيارة أو طريق وتروح. بعد محاولتين 3 تقريبا فاشلات بالطيران بسبب المهرب اللي كان نازل من السويد هو وزوجته، مقيم بالفندق، يعني أحلى عيشة عايشة، وأنا بنت بلده تخيل. وشاف الوضع، قلت له يعني أنت هلأ الجواز اللي بدك تعطيني إياه يعني مو مكلفك شيء، يعني نقول 100 200 500 أورو، بالمقابل بدك تربح 4000 أورو. طب أنا بقدر بأمن كمان 1000 نطلع أنا وابني. يقول لي والله ما بتوفي معي. قلت له ما بتوفي معك؟ لهالدرجة وصلت أخلاقياتنا بالحضيض. المهم أنا حسبتها هيك مرة مرتين ما نجحت معي موضوع الطيران. يمكن مثل ما حكت الأخت اليمنية بآخر حلقة، قالت لما توصل على المطار فعلا وصلت عند البوابة. أنا كنت بدي أطلع على السويد، ومن السويد قال ارجع، يقول لي المهرب برجع بقطع لك تيكت تاني على هولندا. فطلع فيني عند البوابة يمكن البوليس أو كذا، قام قال لي حضرتك إيطالية؟ قلت له إيه. قام قال لي متأكدة إنك إيطالية؟ قلت له إيه نعم. قام سكر هيك الجوازات. وليش؟ لأنه البوابة صارت مسكرة، يعني أنا ما انتبهت إنه الركاب طلعوا وراحوا وصاروا بالطيارة وأنا لسه قاعدة عم بستنى. يعني ما بعرف الإنسان لما نصيبه سبحان الله بتتسكر بوشه، ربك بيرسم لك خطى معينة بتمشيها بحذافيرها. فأعطاني الجواز وقال لي ارجعي. رجعت من جزيرة كريت على أستينا مرة تانية. فأنا طلعت قلت ما في غير إني أطلع مشي، أأمن شيء، وبدي أوصل. طيران أصبح شبه المستحيل، ابني ما في حدا رح يحمله، لا يمكن. وإذا حدا أخده وين؟ يعني عند مين بدي أبعته؟ تمام، يعني ما في هدف للموضوع. طبقنا جروب، يعني في شاب تعرفت عليه هنيك، ويعني بدها تقول يعني معرفة كمان هو ناشط حقوقي أو هيك شيء. فوعدني إنه نوصل على هولندا مع بعض. كان شاب أصغر مني بكتير، شاب صغير. فما أشوف غير تطبقوا جروب ببيت المهرب على حدود اليونان، بالكامب. حتى طلعنا من الكامب
اليوناني على حدود ألبانيا. فقال نحن بدنا نمشي شغلة ساعتين 3 بتصيروا بألبانيا، بعطيكم رقم تليفون، تيجي السيارات بتاخذكم. هم المهربين ببسطوا لك الأمور، تحس حالك 2 3 حتوصل على أوروبا. العفو ست نادية، كان ربيع صيف شتاء هذا التوقيت؟ كانت الدنيا صيف، صرنا بشهر 8، صرنا بشهر 8 وشهر 7 8. فطلعنا احنا مشي، طلعنا صرنا نمشي وكذا، نمشي. الكارثة انه عم بمشيك على الاوتوستراد، وكل ما مرت سيارة، كل ما لمحنا ضوء بدنا نرمي حالنا على من الرصيف على الحراش، محل ما فيه الأحراش كذا، وأنا حاملة الولد على ظهري. طب كيف بدي أخبط أنا والولد وكذا؟ كانت كتير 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 يعني شغلة مو سهلة. وصلنا بعد 12 ساعة مشي، 12 ساعة دخلنا حدود ألبانيا. أنا بتذكر كانت صارت الساعة 7 الصبح، والله العظيم ما في غير إني رميت حالي بالأرض، أغمى علي يعني مو تعبت، أغمى علي، وابني معي ما شفت. بعد شوي فقت، الشباب مغطيني وعم بفيقوني، ويا أختي قومي، ويعني وصلنا نحن مثل ما بقولوا يعني إنه وصلنا على ألبانيا ويلا الحمد لله، وما بقي إلا القليل. لبال ما قمت ريحت، شربت مي كذا، يلا بعدين قطعنا نهر ساعتين، مشينا ساعتين لقطعنا نهر. بعدين ضلينا قاعدين، اجا المساء، اجا بالليل، صار هون بقى بدنا نمشي، ما بنعرف وين، خلاص بس هيك دغري، خلاص اسمنا ندخل ألبانيا. كنا 10 أشخاص، أنا و9 شباب معي، كانوا 5 سوريين و4 فلسطينيين، وأنا وابني. وصلنا على أرض زراعية ما فيها ولا شيء، تقول بين الصحراء وبين أرض زراعية. نمشي والدنيا عتمة. ما سمعنا حركات حوالينا غريبة كتير، ما شفنا ولا كشافات انشغلت بوشنا، مسدسات انسحبت علينا. الشباب هون يمكن أكبر واحد كان فيهم عمره 30 سنة، أنا أكبرهم. فأنا مباشرة يعني صراحة الحياة اللي عشناها بسوريا أثناء الحرب وكذا عطتنا تدريب عسكري قوي يعني، وأنا يعني يمكن نوع جلودة جدا، شجاعة جدا. المهرب كان دائما يقول لما كنا بنمشي باليونان، يقول أنا معي زلمة و9 نسوان. هو كل ما يوقف يخاف عليهم، يقول لهم مثلا وين المرأة والولد، يلاقيني مباشرة وراه، والشباب يعني مثل ما بقولوا شاردين ما يلحقوه، يعني هو يمشي ركض وأنا وراه. يقول وين المرأة، طلع والله العظيم أنا معي رجل و9 نسوان. المهم فوصلنا، قلت له أنا للبوليس ويت مباشرة. لما رفعوا المسدسات كانوا شي 5، قام طلع هيك، قال مين أنتو؟ قلت له إنه نحن لاجئين وكذا. قال وين المهرب فيكم؟ قلت له ما معنا مهرب. قال لا في مهرب. قلت له ما معنا مهرب، احنا داخلين على الجوجل، يعني داخلين على ماسكين التليفون وداخلين على التليفون. والله جابوا سيارة كبيرة عبونا فيها وعلى المخفر، يعني طبعا احنا نقطة حدودية. الشباب صاروا يرشفوا، قلت لهم ما حدا فيكم بيحكي ولا كلمة ولا بتعملوا أي شيء لنشوف شو بدهم مننا. اجوا هم اخذوا الشباب لحال، عزلوا الشباب عني وانا اخذوني لحال. مباشره اجوا يعني سيدات، ما بعرف هم ممرضات ولا هم حرس كذا، اجت اطلعت فيني هيك من فوق لتحت، قالت لي مدام انت عم تنزفي. قلت لها انا؟ قالت لي انت عم تنزفي. طلعت هيك فعلا على رجلي كلها دم. فطلعت انا، اخذوا من الولد مني، اخذوه غيروا له ثيابه، حمموه وجابوا لنا اكل. اجت بعدين راحت جابت لي ملابس وجابت لي علبه معدات طبيه، وفعلا شقت لي البنطلون، ولا انا فعلا رجلي كلها يعني عم تنزف دم، لانه الشوك اللي داخل فيهم انا مالي حاسه طول الطريق. يعني الصدمة اللي أنا أول مرة بمشي بهيك طريق، وتجربة ما كنت بعمري أتخيل إني أدخل فيها بحر، وبعد البحر هذا المشي وكذا.
فضلينا أول يوم إجوا ثاني يوم استدعوني قالوا لي إحنا قررنا إنه مش نخليكي أنت وابنك هون، وين بدكم تروحوا روحوا، الشباب رح يرجعوا. قلت له لا، يا أنا والشباب كلهم ندخل منضل بألبانيا يا كلياتنا رجعنا على اليونان. عم طلعوا الشباب هيك فيني، قلت له هدول كلياتهم قرايبيني. قال لي كيف أقربائك كلهم يعني هيك؟ كلهم أقربائك؟ قلت له إيه، هذا ابن أختي وهذا ابن خالتي وهذا ابن عمي وشي. قال لي أوه ماي جاد، يعمل هيك هو إنه عرف إنه ما كلياتهم بيعرف. عملت له أنا هذا آخر كلام عندي. قام طلع هيك قال الفلسطينية يوقفوا لحال والسوري يوقفوا لحال. قام أنا وقفت بالنص. قام قال لي مدام أنت فلسطينية ولا سورية؟ قلت له أنا اثنين. قال لي كيف يعني؟ قلت له أنا فلسطينية ولدانة في سوريا وابني سوري، ابني سوري عراقي، هات لأشوف وين بدك تقسمنا. قام اطلع هيك صار يضحك هو. قام قلت له أنا كان في مدينة بيروحوها بيطلعوا منها على الجبل الأسود، تيرانا، كان اسمها تيرانا. قام قلت له، قام ابني صار يقول له عمو تيرانا. أنا علمته يقول تيرانا. قام صار يضحك هو البوليس ويقول له تيرانا. فأخذونا والله العظيم، أخذونا عبونا بباص وبعتونا على كامب تيرانا. يعني كلياتنا خلص إنه حطونا مع بعض وطلعنا. فالشباب يعني ما صدقوا، لأنه قبلنا كان في عائلات دخلت على من اليونان على ألبانيا، دخلوا النساء والبنات ورجعوا الشباب من نفس العائلات. المهم طلعنا، يعني الحمد لله، يعني كان الطريق إشي صعب إشي سهل، إشي صعب إشي سهل. الحكي هذا لوين؟ لما وصلنا على البوسنة. بالبوسنة تواصلنا مع كتير مهربين وكلهم يوعدونا قال حطوا ست مبلغ. نجوى، يعني أنتم العفو، خليني شوي أستوضح منك بعض الأمور. أنت قلتي عبرنا للبوسنة، كان العبور سهل قلتي، يعني شلون رسم جاوزت الحدود؟ من ألبانيا للجبل الأسود لا، تعذبنا، مشينا شي 16 ساعة. وبعدين هي صغيرة أساساً الجبل الأسود، هذا البلد صغير يعني، وسلس المشي فيه، والطريق كان مو معروف، مو محروم، ما كان معروف. يعني الناس كانت تروح مقدونيا، هنغاريا، ما بعرف شو، فكل الأنظار موجهة إلى هذاك الطرف من الحدود. يعني ما حدا يعني كان، يعني بالذات بعد ما وقفوا موضوع 2016 العالم ما عادت تيجي عن طريق الأمم المتحدة، فسكروا الحدود. هم ما بيعرفوا، يعني المهربين لهم طرق كبيرة. لا أكيد في البوسنة كتير تعذبنا، أخذونا مهربين رومانيين، وفي منهم من أوروبا الشرقية كتير يعني. فكانوا ينقلونا من سيارات ويحطونا بمستودعات ويحطونا ببيوت وما إلى ذلك. كتير يعني دويخة، قد ما بقول لك إنه تعبنا تلفنا. بالبوسنة هون بقى كانت الكارثة الكبيرة، إنه طلع معنا مجموعة شباب أفغان، والريبري كان أفغاني، ونحن كنا شيء تقريبا 10-12 واحد صرنا عرب يعني. فبالطريق الريبري أخذ حبة زلام، ماشي، أخذ حبة زلام. للتوضيح يجوز بعض المشاهدين ما يعرفون شنو الريبري هو مساعد المهرب، تقصدين؟ تمام، هو اللي ببعته معك شخص بيروح بيوصل العالم وبيرجع. نعم. كمان هو بتحرك على الجوجل يعني. فهو فعلا أخذنا من طرق، هو جته صدمة. كل ما نوصل على نقطة مثلا، والله العظيم يمكن فتلنا البوسنة كلياتها مشي، كل البوسنة مشيناها. كل ما نوصل على نقطة، كل ما نمشي 7 كيلو يرجع يقلنا النقطة اللي بعدها 7 كيلو. أنا هون بلشت رجلي يعني بلش الألم يعني يكشف الوضع كتير. فإذا حكيت رح يتركوني ويمشوا، فبدي أضل يعني ساكتة. يعني تتوقعين أنت مرأة ومعك طفل ممكن يتركوك توصلي الأمور؟ هم تركوني بعدين، أنا رح أكمل لك إنه تركوني بعدين لما دخلنا على البوسنة آخر نقطة، قعدنا بالغابة. قال اليوم بتيجي السيارات تاخذكم، بكرة بتيجي السيارات، اللي بعده بتيجي السيارات، وإحنا قاعدين بالغابة ما عارفين شو نعمل. أكل ما ضل معنا، استنفذنا أكل وشرب، ما ضل أي شيء. صاروا الشباب يدوروا بالغابة وين في، ما عادوا يعرفوا منين نطلع منين ندخل. وصلنا على حدود، يعني يمكن إحنا هون بحدود كرواتيا. كم شخص تقريبا كنتوا؟ كنا 30.
الأفغان 20 تقريبا رجعوا راحوا سلموا حالهم ماشي ورجعوا. إحنا ضلنا قاعدين، قال لنا المهرب تبعنا بتضلوا قاعدين ما لكم علاقة فيهم، يروحوا يصطفلوا هن والريبر يرجعوا. فقعدنا وصرنا إشي ناكل ورق شجر، إشي ناكل تفاح معفن، نشرب مي وسخة. ابني ضربت أمعائه وصرت أشوفه يعني لما يعني جوع ويعطش وهيك عيونه تغرغر يطلع بالسماء. أنا أبكي أقول الولد بده يموت هون. آخر شيء إجت سيارات نقلتنا على كرواتيا. بكرواتيا لما دخلنا هو وين زتونا؟ عن النقطة الحدودية تماما مع سلوفينيا. مو هيك سلوفينيا لسلوفاكيا كانت؟ أعتقد سلوفاكيا. سلوفاكيا بين البوسنة وسلوفاكيا. وصلنا على الغابة قعدنا هنيك، قال هلا بعد ساعتين تجي السيارات بتاخذكم. اجينا استنينا السيارات لتيجي تاخذنا، ما في سيارات ولا نحن قاعدين على المعبر تماما، ورانا مباشرة كاميرات المراقبة. الشباب غلطوا بغلطة في الحرامات اللي بياخدها المسافر معه بينام فيه كيس النوم، فغلطوا حطوها علامة للمهرب على أساس وين؟ على الأوتوستراد، مشان بس تيجي السيارة تعرف إنه نحن هاي النقطة موجودين فيها. الكاميرا لقطتها. الشباب غير نزلوا في على سوبر ماركت، راحوا أعطيناهم مصاري، راحوا جابوا أكل وشرب وكذا وإجوا. فقعدنا والله أنا يمكن ما لحقت يمكن أكل لوح شوكولاتة وقنينة مي أخذت إلي ولابني، علما إني دفعت مبلغ 100 أورو وقتها. تمام. نزلوا جابوا كتير وعبوا بشناتيهم كومة. استنينا بالمساء ولا قال لهم المهرب هلا اليوم رح تيجي سيارات تاخذكم. رح ابعت 3 سيارات بتطلعوا المرأة والولد وفي رجل عراقي كبير معه مرض بالقلب. هذا كمان ضاع مننا بالبوسنة بالغابة، ضاع مننا. والريبري هو اللي انتبه انه الختيار وينه ولا حرام رايح من غير طريق. فضلنا قاعدين 4 ساعات لراحوا شباب دوروا عليه وجابوه واجوا. هذا الزلمه ضل معي قال اجى ما شفنا اجوا 2 جزائريين او 3 جزائريين ريبريه. قال المهرب بيقلكم المرأة والطفل والختيار بيضلوا قاعدين، رح تيجي سيارة تاخدهم وانتم بدكم تكملوا معنا مشي 4 كيلو وندخل على تريستا. قلت له هلا اللي مشي صار له 2.5 شهر يمشي مشي 4 ساعات ما وقفت. انا بمشي. قالوا لي الشباب لا خلص خليكي حاج احسن ما تتعبي، عدي انت والزلمه وابنك وهذا بتيجي السياره بتاعتك الصبح بنفطر بتريستا. قالوا لهم ماشي. راحوا الساعه 3 بالليل مشيوا 4 5 6 طلعت انا عم بيطلع الضوء. قال لي الختيار ما حدا رح يجي ياخذنا. قلت له لا تقولها، انا تليفون فاضي شحنه ما عندي وانت ما عندك، يعني عمليا نحن بين ايدين الله. معقول المهرب يخلف فينا؟ راحوا الشباب تيسروا وكمان يعني واحد منهم على الطريق يعني تقريبا بدك تقول توفى. شاب كان فلسطيني اكل فطر مسموم. تمام. فمباشرة انفجر الكبد عنده. مشاهم 8 ساعات متواصلة. والغابات هنيك بسلوفاكيا كتير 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 قاسية. تمام. ضلينا أنا وابني والرجال والختيار وعم نستنى هاد. فقال لي الختيار إنه طالما طلع الضوء لا يمكن تيجي سيارة تاخذنا. قلت له ليش؟ قال لي لأنه نحن قاعدين على المعبر الحدودي. قلت له عم تمزح؟ قال لي مبلا. والكاميرات كانت عم بتراقب الشباب، كانوا عم بيقولوا لبعضهم والكاميرا صورتهم. والله العظيم ما كملنا كلامنا. أنا قلت له طيب تعال ندخل نتدارى بالأحراش. قال لي خلص ما في داعي. هي المنطقة كانت قاعدين فيها بالغابة شوي مكشوفة. 3 دقايق ما سمعت إلا صوت طيارة فوقنا، طيارة الاستطلاع نزلت فوقنا. تمام. احنا قاعدين ما تحركنا ابدا. نزلت الطياره، نزلوا البوليس فاتحين مسدسات وما الى اخره. ابني هذا يطلع هذا وين ما يروح مسدسات. فقام المهم صاروا يحكوا معنا بلهجتهم ما فهمت. انا صرت احكي معهم بالانجليزي.
طلعونا أخذونا. تعرف يعني مثل كأني مجرمين، حسيت كأني نحن مجرمين. واحد من البوليس طلعونا على الشارع على الأوتوستراد، واحد من البوليس إجا مسك ابني من صدره، ابني عمره 3 سنين، مسكه من صدره ورفعه بالهواء فوق. فأنا هجمت عليه وقلت له يعني بما معناه إنه يعني شت إنه هذا بوي وهذا، وقام باخده منه. قام اجى واحد ثاني شرطي قام قال له هاي اتس ا بوي، يعني انت شو عم بتشيل طفل بهاي الطريقه؟ اقسم بالله وكاني بدهم ياكلونا اكل. اخذونا بالسياره عبونا وعلى النقطه كمان على قسم البوليس. نزلنا اخذونا انا والولد، حطونا بغرفه. واجت وحده بوليس قالت لي يلا اشلحي بدي افتشك. قلت لها شو بدي اشلح؟ قال كل شيء. قلت لها ليه مجرمه يعني؟ اللي جاي تهريب يعني جاي يعني شو بده يكون لباسي اللي علي؟ هي شنطتي. فتحت الشنطه كبتها هيك على الطاوله كلها. قالت لي معك مصاري كذا؟ قلت لها لا ما معي. هي انا جواز السفر كنت مخبيته بهون طرف، وكان في معي كمان تقريبا مثل شيء تقريبا 200 اورو، فكنت قايمتهم بالطرف الثاني. اجت المهم هي عم بتفتشني، طلعت هيك لقت الجواز، طلعت قالت لي وات از ذس؟ قلت لها باسبورت. طلعت هيك قال انه في معك يعني ماني؟ قلت لها ايه يعني عم بحكي انا معي بالانجليزي. قلت لها ايه هذا حليب للصغير. قال انت كذابه، يلا روحوا على بلادكم، انتوا ليش جايين تقرفونا هون؟ قلت لها ويت وقفي عندك، نحن لاجئين حرب. قالت لي كذب، بلادكم ما فيها حرب. قلت لها انت متاكده بلادنا ما فيها حرب؟ قالت لي نعم بلادكم ما فيها حرب. قلت لها طيب ماشي، على فكره انتم مجرمين اكثر من المجرمين اللي عملوا علينا الحرب، انتم مجرمين اكثر منهم. المهم ضبيت انا اغراضي كذا، قعدنا ساعه ساعتين، حطونا بسياره. وين رجعونا؟ على البوسنه مع كرواتيا. لا سلمونا لكرواتيا. ايه الكروات كمان اجوا حبسونا مثل، والله العظيم مثل اقفاص هيك، يعني غرف حديديه. كمان انا هون بقى بدي بس اشحن تليفوني، فدخلت الشرطيه قعدت تفتش بشنطتي، انا معي الموبايل خبيته، هي تفتشني من قدام انا اكون مخبيته بقفل بنطلون، ترجع تفتشني من ورا ارجع اسحبه. بعدين طلعت علي بطرف بعينها وقالت لي يو ار كليفر وومن. قلت لها ثانك يو. قالت لي انت يعني مره ذكيه. فطلعت هي من هون، وبعد ربع ساعه بدهم يحطونا بالسياره. مباشره طلعت التليفون حطيته على الشحن وحطيت فوقه سله قمامه يعني. اجوا بعدين قال يلا تفضلوا اطلعوا. اجينا والله حطونا بسياره ورجعونا على البوسنه، بس رمونا بمنطقه مقطوعه، كنا شيء 4 أشخاص. يعني ما سلموكم للسلطات بالبوسنه؟ بلى اعطونا لسياره ثانيه. البوسنيين رجعوا زتونا على الحدود وقالوا لنا روحوا. وين نروح؟ العراقي رجع معي، الرجال الكبير رجع معي. والشباب اللي كملوا شنو عرفتوا اخبارهم؟ وصلوا اللي راحوا مشي تركوكم؟ اللي راحوا مشي بعد ما الشاب انه اخذوه جاب لهم المهرب من اول طريق ايطاليا، سياره اسعاف اخذته على المشفى، ضل 3 شهور. كان هداك عم بيموت. انا هون فتحت مقطع صوت على الغرف كلياتها اللي فيها التهريب، وقلت لهم يا جماعه لا حدا يطلع مع هذا، في شخص يمكن اسمه ابو ابراهيم كذا، هذا الانسان رجل وضيع، رجل حقير. زتني انا وابني والختيار بالغابه ومسكونا ورجعونا على البوسنه بعد ما لانه الطريق اللي وصل يعني اللي استغرق معنا من البوسنه لو وصلنا على هاي غابات سلوفاكيا اخذ معنا شهر ونص احنا ومتعذبين وقاعدين بالغابات ومقطوعين، وقديش صرفنا مصاري وقتها. فهون لما جيت انا حكيت هذا الحكي، قلت يا جماعه انا وابني والختيار انمسكنا وما بده يعطينا المصاري، يعني انا مصاري بمكتب التامين معه دفعتهم كاش للشوفيره الكرواتيه اللي طلعتنا 2500 يورو. اتصل هو تليفون قال المره خلي تسلم مصاريها للشوفيره. فرفقاتي قالوا لي معلش ما تاكليها، نحن مصارينا بالمكتب،
اذا اكل عليكي ما بنسلمه، الشفره تبعتنا كلياتنا 9 كلياتنا. قلت لهم مثل ما بدكم. فهو امن انه انا مصاري اندفعت وهدوك راحوا، يعني شو ما بده يكون مصيرنا ما بيعني. المهم الشاب الفلسطيني بقي 3 شهور بالمشفى، عملوا له زراعة كبد، كان في وقتها حادث سير، اجى رجل ميت سبحان الله، يعني له نصيب يعيش، فعملوا له زراعة كبد، والشباب اجوا ضلوا معه بالمشفى يومين، قام اجى البوليس بده يعني يبصمهم، فقام هربوا. اتصلوا فيني قالوا لي نحن ما عاد نقدر نستناكي، ماشي بدنا نكمل طريقنا على هولندا. ماما بتوقع انزل. المهم هذا هم بايطاليا. هم بايطاليا وانا وين؟ بالبوسنه. رجعت على نفس البيت اللي كنت مقيمه فيه. البوسنه كلها سرقه، البيت بتقعد فيه ما بتعرف الحرام منين بيجي، اشي بيسرق لك موبايلك، اشي هاي الباور اللي معك، اشي بيسرق لك مصاريك، ما بتعرف شو الدنيا، يعني فوضى بفوضى بفوضى بزحمه، مو الدنيا صيف كمان. لبين ما رجعت طبقت يعني جروب تاني اطلع معه، ما طبقت انا جروب، شخص واحد بعرفه، شخص واحد حكى معي اخوه من المانيا، قال لي انه اخوي موجود في البوسنه. قلت له وين بالبوسنه؟ قال لي بفلان مكان. تواصلنا مع بعض، قلت له تعال لعندي بنطلع مع بعض. ففعلا يعني اجى واحد من المهربين وقتها هو السوري بالبوسنه، رحنا طلعنا على المركز اللي قالنا عليه، قال رح نرجع نمشي 48 ساعة بتعدوا بتكونوا بإيطاليا. قلنا له ما رح يصير فينا مثل هداك، قال لا. فعلا بس وين المشكلة هون؟ قطعنا من البوسنة لكرواتيا نهر ما بنعرف غمقه، ما بنعرف خطورته، ما بنعرف. أنا مرة يعني كيف بدي أطلع أقطع ومعي طفل، طب ابني كيف بدي أقطع فيه؟ ورائي شنطاية الأوراق اللي معي. فالريبري كمان هذا الشاب اللي بده يقطعنا كان جزائري، فهو طويل. قلت له انت خذ ابني وروح فيه قدامي، بس اشوفك على الضفه الثانيه انا بقطع. قال ماشي. والله العظيم فعلا يعني رجلك بتزلق بالنهر، والنهر مي جاريه، يعني ما بتعرف، ما في تحط اصبعك ما بتشوفه غير ضوء القمر. العفو، ايش قد كان ارتفاع المي تقريبا؟ يعني كانت بتغطيني هيك بتغطيني، انا طولي 162 سم، المي تغطيني هيك تمام. فانا مسكت عصاي وشنطه الاوراق اللي معي، حطيتها بكيس اسود نايلون ولفيته، مسكتها بايد ومسكت العصاي بعد ما شفت ابني صار بالطرف الثاني، والحمد لله قدرت اقطع. يعني هن كانوا كثير مبهورين من شجاعتي، يعني الجروبات كلها اللي لما انا طلعت كانوا يقولوا والله العظيم والله العظيم لما امشي كذا العرق، وانا كثير نزفت على الطريق. يعني انا من اليونان لو وصلت على هولندا انا صار عندي نزيف 4 مرات. يعني انا يعني عم بحكي اكيد هذا الشيء، يعني تخيل انت انه ما معي نساء، ما عارفه كيف ادبر حالي، يعني قوتي البدنيه انا عم بستنفذها نهائيا، ما معي اي شيء طبي يعني اتعكز عليه، وابني بين عيوني انه هذا الطفل اذا انا هلا بموت هون او بيصير لي شيء يا بياخذوه يا اما بيموت مثلي. فالله لا يسامح اللي فعلا كان السبب وخلانا نجي هذا الطريق الخطير. دخلنا كرواتيا. شوف واضح من روايتك هسه واستذكارك للاحداث عيوني لسه اكمل لك الناحيه المؤلمه بالاخير اكثر. فاحنا هون قطعنا كرواتيا واجت سياره اخذتنا عبتنا بشاحنه هيك مغلقه، يمكن شلنا 35 واحد. والله العظيم لما اخذت اقصى زاويه انا اقعد فيها، العرق النفس الناس الشباب من سقف السياره ينزل مي علينا. 3 ساعات وشوي والسياره تفتل فينا، وقفوا البوليس. ايه فهو مدبرين حالهم يعني. ما اشوف انا الاقي رجلين الشباب هاد يضرب فيني في بطني، والله العظيم انا وماسكه بس ابني اعمل هيك ايدي بحس انه ما حدا يضربه، ما ومو مطفي علينا الضوء كمان، يعني ما لنا شايفين وما لنا سامعين وما لنا شيء غير الشباب تبكي، يعني اسمع الشباب عم تبكي. وصلنا على كرواتيا.
هون صار هدول الجروب اللي معنا قالوا لنا بدنا نمشي شوي بسلوفاكيا، نفس اخت هديك المشيه تقريبا، بس هديك ارحم بكتير. طلعت قدام لما رجعوني ورجعت مره ثانيه. لما رجعت مره ثانيه ما فيه المهرب غير يعطيك نقطه، امشوا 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 امشوا. انا هون ما حدا يرضى يحمل ابني. انا هون بقى النزيف بعد 2.5 شهر 3 ما عاد فيني حيل امشي، بدي اموت يعني، ورجلي ضرب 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 ضرب، العصب يضرب علي وابكي ابكي ابكي. فالمهم قال لهم يا شباب ساعدوني الله يوفقكم، هذا يقول ما دخلني وهذا ما دخلني. اخت نجوى ايش قد كان عددكم هنا هذه المره الثانيه من طلعتوا الجروب؟ 10. كنا 3 مجموعات، قسمنا المهرب 10 ب10 ب10، كل مجموعه يقولوا ما دخلنا بالمراه والولد. طيب يهربوا. كانوا شباب اللي بالمجموعه؟ ما قدر احد كله يساعد شباب ورجال، كله شباب ورجال، ما في نسوان غيري انا ولا مرة. طيب بس أنا يعني الطفل هذا تقولين أنا استوقفنا هذا الموقف، تقولين أول شيء تقولين ما حد يريدنا بالمجموعات، واثنين تقول ما حد ساعدني على طفلي. معقولة يعني لهالدرجة وصل الشباب العربي لو هو هاي الطرق؟ عكتر ما تعبوا، يعني عكتر ما تعبونا بالمشي، يعني تلفنا والله. بسلوفاكيا كنت نايمة آخر الشيء، فسمعت الشباب عم بيقولوا بس ناموا هلا، بس نامت هي وابنها غفيوا بنحمل حالنا وبنهرب بعيد عنهم. احنا شو دخلنا يعني؟ شو الله جابرنا انه يعني نتحملهم وابنها عم يبكي؟ وهلا اذا كشفونا والكلاب البوليسيه مليانه بالغابه، وغابات سلوفاكيا واقفه وقوف، شجر الشوك واقف وقوف وصخر، تمام؟ والله العظيم ما بتشوف بدايه ولا نهايه لوين انت موجود. انا لما سمعتهم عم بيقولوا بدهم يتركوني ويروحوا، مسكت قلت له لواحد فيهم دق لي لابو يعقوب كان المهرب، دق له، مسكت التليفون على طرف قلت له ابو يعقوب الشباب عم بستنوا بس انام انا وابني، بدهم يتركونا ويمشوا. قال لي كيف يعني؟ قلت له هاي عم بتفقوا بين بعضهم، انا مره وطفل وين اروح بالغابات؟ صار لي 3 شهور امشي، متت يعني. قال لي اعطيني التليفون، حكى معهم، هو عصب عليهم سبهم وحلف يمين بالطلاق. قال لهم والله العظيم اذا ما المرأة والولد بيمشوا قبلكم، اقسم بالله وعلي الحرام ولا واحد فيكم رجله ما تخطي ايطاليا. قال لهم حلفت يمين واخر كلام لكم عندي. اجى قال لي اختي في نقطة بقي تمشوها بتوصلوا للبدكم اياه 8 كيلو. قام الشباب قالوا 8 كيلو ما بنمشي، ما رح نمشي، لانه صاركم يمكن مشيتونا 200 كيلو وندفع مصاري، يعني كل مهرب ياخذ 2000 1000 و2000 ومشي بر. احنا ما طلعنا شي سيارات تقريبا، كله عن احنا اللي عم نمشي وبندفع يعني. المهم اخر شيء انا صفنت هيك، طلعت استنفذنا كل الخيارات. اعطيني التليفون، قال لي شو بدك تعملي؟ قلت له هات التليفون. مسكت اتصلت بواحد تاني مهرب، قلت له تبعت لي سياره بعطيك 2500 اورو بس تشيلني من هون، من هاي الغابه لايطاليا. قديش في بقي؟ 10 كيلو 15 كيلو. ابوس ايدك هدول مو ناويين على خير، رح يتركوني. والناس فعلا فعلا يعني بتاخذ على محمل الجد، لان الناس يعني كمان دافعه دم قلبها. في ناس جاي من فلسطين، من العراق، يعني مسافات شاسعه قطعتها، كم قاره قطعت لبين ما وصلت لهون. فما عنده استعداد لا يتحمل طفل ولا مرأة ولا ختيار ولا أي حدا، بده ينفذ بروحه. المهم اجى قال لي المهرب هذا لا طولي بالك، انا بعطيكم نقطه بتمشوا بس 3 كيلو وبتقعدوا محل ما انتم الساعه 6 الصبح بتجي السيارات بتاخذكم وانت اول وحده بتطلعي. بعت لي النقطه الي، قلت لهم شوفوا يا اندال كلياتكم بدكم تتخلوا عني انا وابني بنص الليل وتتركوني، وانا النقطه اللي بتوصلكم وبتنقذكم عندي انا، بس ما رح اكون مثلكم. خذوا هاي النقطة افتحها وامشوا عليها. مشينا ولا النقطة كلياتها أسلاك كهرباء، والدنيا بلشت تنزل مطر بهذيك الأيام. هون أنا كنت بشهر 9 شهر 10، أنا هون صرنا بتاريخ بتذكر 26 أو 27/10 هذا الكلام.
تقريبا ايه تمام هيك كان صار. اخذنا النقطة، مشينا والله ما كتير، اخر الشيء فعلا صرنا نشرب المي من الارض. ابني بقى مات بده يشرب المي، دوق طعمتها دواليب شاحنات، تمام، بقلب الغابة دواليب شاحنات، او خليه يشرب شو ما بده يصير يصير، يعني ما عاد ولد مات يعني. طلعنا قعدنا هيك بالنقطة كمان يمكن 4 ساعات الصبح، ما أشوف إلا واحد عم فيقني بيقول لي يلا نجوى قومي. قلت له شو؟ قال لي السيارة تحت، أنت أول وحدة بدك تطلعي. هون قد ايه نحن اجتمعنا؟ مجموعة 10 مسكوهم و10 هربوا ونحن ال10، يعني صرنا 20 من كل المجموعة، نحن ضلينا 20. فقال نجوى أول وحدة تطلع بالسيارات كلياتها. طلعونا الحمد لله. احنا وصلنا على تريستا، ال10 شباب اللي كانوا معي كمان سوريين وفلسطينيين حملوا حالهم وهربوا وتركوني أنا وابني ما بعرف شيء، راحوا. عفوا ست نجوى، أنا مضطر لأن وقت الحلقة أخذ الكثير، فمضطر أنهي الجزء الأول هنا ونبلش في جزء ثاني من حيث تركوك الشباب ال10. فشكرا لك ونلتقيك بالجزء الثاني إن شاء الله.